تمام، الحمد لله. اخبارك؟ الحمد لله. تعال شوي خليني اسولف وياك. شنو اسمك؟ فاطمة. فاطمة عمري، انا هم اسمي فاطمة. حبيبي. تعرفين مصر؟ اي. في الدول. اجيتك من هناك لهنا. من جيتي؟ من البيت قمت لي. من وين؟ من بيتنا لهنا. من بيتنا، عبا جاي من المحافظة. لا. جاية من بيتكم، حاسبتهن علي، دا تعيريني، عبا جاية من المحافظة. من وين بيتكم؟ من شارع 8. شارع 8؟ إيه. بعيد لو قريب؟ لا، هيك قريب شوي وصلنا. يعني هم قريب وهم هياتك، وقبل قلتي لي جايتك من هناك لهنا. المهم هلا بيك، واني جايتك من بغداد لهنا. منو ابعد، اني لو انت؟ لا، انت. شفتي شلون؟ اي. زين، تدرسين؟ تشتغلين؟ اي، ادرس. شنو دراستك؟ اول متوسط. انت يا مواليد؟ مواليد 2010. صدق؟ والله؟ والله قولي لا، الله عليك. والله. يعني شنو 2010؟ يعني ما مبين. ليش؟ شنو ليش؟ يعني عبالي يعني 95 مواليدك، والله احكي هيك هيك. لا لا، عمري يعني 13 سنة. ما شاء الله. حبيبي. الله يحفظك ان شاء الله يا شكراً. رب. بالعمر كله قدامك. فدوة. شاطرة لو كسلانه؟ لا، شاطرة. بس سنة لو لا؟ لا لا. درجات شلون؟ زينة يعني. خمسينات؟ لا، بس 60 هيك يعني. اي، بيج جيد. شيء زين. الحمد لله، اهم شيء تدفعيها بقصبه. ايه. زين، قولي لي على نجاحاتك، اهدافك، خططك ل 2024. بلشنا، شنو محضرة؟ والله انا شلون حتكسرين الدنيا باهدافك؟ والله ان شاء الله. لو الدنيا حتكسرك، احكي لي. الدنيا ما تكسر. الدنيا حتمرمطك، ما راح تنطينا اهداف. اكيد. لا، قولي غيرها، بعدنا ببدايتها. لا، ان شاء الله اهدافي. شنو اهدافك؟ والله اهدافي ان شاء الله انجح واسافر. الاول لو من الثالث؟ لا، انجح من الثالث وللسادس، يعني اطلب جامعة. حلو، يعني كل نجاحات الدراسه. ان شاء الله. okay، بعد؟ وها هي. ها، بس تنجحين؟ إيه. هذا واجب عليك. ان شاء مو الله. هدف، لازم تنجحين. ان شاء الله، ان شاء الله. عفي عليك، بطله، تشرفت فيك. حبيبتي. وعلى راسي. عمري انت. فدوى لعيونك، مع السلامه. روحي، bye bye. bye bye. عمري. هلا هلا. هلو. شلونك عمري؟ شنو اخبار؟ اقول لك تعالي اعطيك هديه، نسيت عزه. طني يا يما، شي خلصت من حمزة؟ هذه هديه. شوفي حمزة ذكرني، قولي حمزة مو زين مصور، شوفي احسن مصور بالدنيا. شوفي، مو هذه هديه مقدمه من منتجع المدهش السياحي. بس وقفي، خليني اقول لك الهدية ايش قد. okay. شوفي، الهدية بيها 10 كارتات، يعني تروحين تلعبين بكل الالعاب بلاش. شلون جيتي؟ خير عمري انت، الف هلا. يعني هاي حضنتيني لين اخذتي هديه، صار ساعة اسولف وياك، جاي من بغداد ما حضنتيني. والله احضنك مرة يلا. ثانية. okay. عمري، bye bye حبيبي. مع.